السلام عليكم. وكريم امين رئيس جمعيه امل الشباب المغرب للرقص الحضري الحر مكناس. تنظموا الدوره 11 من المهرجان الدولي للفنون الحضريه وفنون الشارع فيستيفال انترناسيونال دي كولتور اوربان اللي غنظموا ان شاء الله من لو 1 حتى لو 14 سبتمبر في مكناس. البرنامج ديالو من 1 ل7 عندنا واحد القافله ثقافيه وفنيه لتنشيط بعض الاحياء المهمشه مدينه مكناس وبعض مدن وقرى جهه مكناس سفيلات. من 8 14 شتنبر غادي نبداو في المسابقات الدوليه اللي هي 18 مسابقه في 18 فن ورياضه حضريه اللي غتعرف المشاركه ديال اكثر من 800 مشارك من 10 ديال الدول. كاين لجنه تحكيم دوليه اللي غادا تسهر على التحكيم ديال هذه المسابقات وكذلك على تاطير الشباب عن طريق ورشات تكوينيه مجانيه اللي غيستافدوا منها هاد الشباب المشاركين. اذا اللي تيميز هذه الدوره هو القافله الثقافيه اللي هي في الدوره الثانيه ديالها، غير هي طورناها شويه. يعني عندنا الجمعيات اللي استقبلونا ذاك العام كانوا 6 الجمعيات، هذا العام غيستقبلونا اكثر من 15 جمعيه في مكناس وفي الجهه. دونك هذا تقدم. اللي غيميز الدوره هو الحجم ديال المشاركين اللي وصل ل 800. هو المشاركه ديال لبنان ديال تونس اللي غيتزادوا هذا العام هذا، وكذلك واحد الخبير امريكي اللي قدرنا نجيبوه هو الكوريغراف ديال مايكل جاكسون من مواليد 1968 بودا ستريتش اللي غادي يجي ان شاء الله باش يدير التحكيم ويدير بعض الورشات. عندنا وكذلك واحد الخبير فرنسي في الجرافيتي اللي غادي يشارك معنا في القافله الثقافيه في ورشات رسم للشباب والاطفال. هذه القافله الثقافيه اللي يستافدوا منها اكثر من 5000 طفل وشاب. اذا والجديد هو كيفيه التنظيم اللي درنا هذا العام، هما دوك غتكون مخالفه عن السنوات اللي فاتت، حيث انه بغض النظر على المسابقات اللي غيكونوا يوميا غيكونوا عندنا سهرات يوميه في الساحه ديال لاغورا. وكيف ما احنا معروفين السهرات اللي تنجيبوا فيهم دي ستار هما السهرات اللي هما انيمي باغ دي تالون لوكو ولا ناسيونو جداد، مواهب هما اللي غيقوموا بتنشيط دوك السهرات الفنيه في الساحه ديال لاغورا. هي لا كومبيتيسيون ديال الفري ستايل فوتبول اللي كنا تنديروا في الساحه ديال لاغورا غنديروها في الساحه ديال الهديم، غتجي بحال حلقه سور ان رينغ. هذا سي ان تروك كي نوفو. فوالا دونك عندنا بزاف ديال المستجدات في المهرجان وفي البرنامج ديالو. باقي المهرجان تيتخبط في ديك المشاكل ديال الموارد الماليه الغير مستقره، من غير المنحه اللي عندنا مع الجماعه الحضريه اللي هي قليله، اللي هي 10 مليون، قليله بالنسبه للمهرجان اللي البيدجي ديالو تقريبا 70 مليون. ما عندناش موارد ماليه قاره، حتى حاجه ما عارفينها. الجهات تيقول لك غنعاونوك، راه غيعاونوك ولكن ما عارفينش شحال يعاونونا، امتى غيعاونونا. هذا هو المشكل. يعني تنبقاو ديما تنخرجوا من جيبنا باش ننجحوا هذا المهرجان. والحل ديال هذا المهرجان هذا هو يكون عندنا مستشار قار اللي تنتقاتلوا عليه. فوالا دونك هذا سي تري غون بروبليم. المهرجان تنتحدى اي واحد، اكبر مهرجان من النوع ديالو مسابقات في افريقيا في الشرق الاوسط ما كاينش بحالو. دونك سي ان فيستيفال كي اونيك اون سون جونغ. بالنسبه للسلطات يتعاملوا معنا قدر المستطاع. غيكون عندنا مشكل قريبا في لا تورني ارتستيك في التنقلات المدن اللي غنمشيو لها بحال الرشيديه بحال ميدالت خنيفره ازرو افران مولاي دري الزرهون. غيكون عندنا مشكل في التنقلات. عندنا وعود باش يعطيونا دي مينيبوس ديال تولال وديال ويسلان، ولكن لحد هذه الساعه هذه مازال حتى حاجه ما سيغ. دونك هادو بعض المشاكل اللي غنقدروا نلقاو مشكل في ليبرجمون ديال لي بارتيسيبون. عندنا فندق حنا، عندنا لوبيرج دي جور، عندنا بعض لي زوتيل، ولكن اكبر عدد تيمشي في الاكاديمي ديال الاكاديمي في الانترنا. لحد الان مازال ما عندناش، واخا دفعنا لهم الطلب في شهر 4 ما عندناش لحد الان لا كونفيرماسيون. دونك غنقدروا نلقاو مشكل في ليبرجمون ديال المشاركين اللي تيجيو من مدن مختلفه. بالنسبه اللي تيجيو من دول اخرى ما عندناش مشكل معاهم، لقينا لهم فين نسكنوهم. دونك هذا هو الصعب. tout ce qui est sécurité assurance داكشي on n'a pas de problème avec ça بالتجربه ديال السنين وهذا. دونك فوالا ايوا تنتمناو ان كل شيء يدوز بخير.
بالنسبه للكلمه اللي غنعطي للمسؤولين هي كلمه تنعطي لهم هذه السنين. المهرجان في الدوره 11 ديالو يعني 10 سنين عنده، حيت في 2007 كنا درنا جوج دورات، وحده في جديده وحده في مكناس. المهرجان هو الصوره ديال المدينه والصوره ديال المغرب، يعني هو يمكن ليه ينجح بدون اي مستشير. المهرجان يمكن ليه ينجح بالمساعده البلديه ديال الجهه ديال المجلس الاقليمي، فهمتيني، ديال السلطات ديال مدينه مكناس. يمكن لها تنجح هذا المهرجان، ما نحتاجوش شي واحد يجي يصدق علينا، وبامكانيات اللي هي بسيطه جدا، حيت لو بلو غران بودجي فاش تيمشي لينا، تيمشي لنا في لي بيي دافيون ديال لي جوري ديال لي زانفيتي، تيمشي لنا في الخلاص ديال هاد الخبراء، وتيمشي لنا في ليبرجمون في لا نوريتور ديال لي بارتيسيبون. هذا هو اكبر، هذا هو لو بودجي فين تيمشي بزاف. حتى من لا سونو داكشي قليل بارابور لو بودجي جينيرال ديال الفيستيفال. يعني هادشي كلشي سي اون ليد لوجيستيك اللي مكناس يمكن لها توفرها لينا ونخرجوا من باب واسع. راه من تيدوز راه كلشي تيعجبو الحال، مكناس منوره كلشي تيهضر عليه، ولكن راه حنا تناكلو الدق في الاخر. دونك تنتمنى ان المسؤولين يشوفوا من وجه هذا لو بيبي ديالهم هذا المهرجان، ماشي من حالنا حنا، من الحال ديال هذا المهرجان، الا بغاو هذا المهرجان يكمل في مدينه مكناس.